ازيك يا عبد الرحمن؟ انتي جالي جاي تخدعيني زي ما خدعتي صابر وجميلة؟ لا مش هتخدعيني، انا عارف حقيقتك. انا عمري ما خدعتك، انا ملك سليمان في الشدة السياحية اللي كانت شغالة هنا واللي انت حبيتها. لا لا انا ما حبيتكيش، انت اللي اغوتيني. الحب ما فيهوش اغواء ولا سحر، مش ده كان كلامك؟ الحب بيطلع من القلب للقلب. ابعدي عني. ما تخافش يا عبد الرحمن، ما تخافش، انا بني ادم زي ليه؟ أنا عمري أذيتك؟ أنت اللي أذيتني الأول، أنت اللي خدعتني واستغليت حبي ليك. ما حصلش. لا حصل، ومات بسببك ولا نسيت؟ ما حصلش، أنا ما لمستكيش، ده كان حلم، ما كانش حقيقة. الشيطان الرجيم، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بال... أعوذ